تشتغل حجي؟ على بابا. على باب الله. ايوه. عندك وليدات؟ عندي خمس بنات خرس. خمسة خرس. اي والله، وحق هذا صباح الله. عندك رويتب؟ كل شيء ماكو، حق هذا العباس كل شيء ماكو. وين قاعد حجي؟ قاعد ويا الناس بلا دار ويا. شعجب ما سويت لي مرة رعاية اجتماعية؟ حتى العبد حبيت ايده، حتى العبد حبيت ايده. علي من؟ على الراتب ماكو. ايه؟ اي ماكو ما. شو يقولوا لك؟ يقول لي ولا انت ريال سايب تبع سبحت. علي وين احصل لي دفن بويا؟ اي والله بناته، قوم غطيني بعباته بويا، بويا قوم غطيني بعباته.